صباح الخير بنتي. بدر، يا بدر، اتفق يا وليدي. صحة الله. التنوض تنوض التنوض يا وليدي، الله يرضي عليك. راه الصباح هذا، نوض نوض، راه 7 هذه، نوض. باش نعسى الوالدة. الله. صايبي صايبي يا الوالدة. غادي عليك، سير الله يمشيك. يلا نكتب. غادي عليك. ايمان، ايمان، كاين ايمان. اجي. ما صاحبش انا السلامة، صح اليوم. شي الصاد ديك فاتي حسين اللي دايرة في فيسبوك، فاتي حسين ما دايرهش تصاورها. كنت خدام كندوي معاها ندوي معاها ودرت معاها. فاتي اختي حيا. هادي شتي كي دايرة صاحبي، شفتي تخلعت اصاحبي. ايوا واش هذيك خلاطه هذيك اصاحبي، ما كنتش عارفهاش. راه شتي تخلعت اصاحبي انا. شتي ما كما 10 واحد. ها صاحبي النهار الاخر مع نور الدين شاوي. الصدر راه تبدل. انا بعدا ما عجبني هذا اللي جا وداك اللي كان. لا لا لا، واخا هكاك اصاحبتي، والله حتى كيكون مزيان كيعاودوا عليا. والله الا درت. ويلا دابا غنمشي عند. اول شي تخلع اخويا، ما بقاتش الثقة بالدريه تا شي الدنيا. لا ما تمشي نعرفها وكذا. كاين طالش عندي في الواتساب. لا لا بالعكس بالعكس. السيد اوه عشيري. وفينا لطيف اش الزين صافا هذاك الداس يا خويا صحيحه وهذا خويا طيز عشيري. جيتي عينك على الا دازو قبيلة. الله يجيب لي اليوم ما يعطينا والو. هاديك في الخاوة. وسطانيه الله عشيري. يرزقنا والسلامة اخويا. وسطانيه في شكل. لا لا زعما في شكل في لا شكل. كاين لا. عندنا المعدل. اللي جيب اللي عطينا اللي عطيك ما عطينا. الله يعيشك. فهمتي ديك الانسان اللي طلق الشعر ديتي عينك فيها. هذيك عرفت عندي فيسبوك شي حاجة تباصي لك. مرة اخويا هذيك خلاطه. هاديك. عندك امتحان؟ ديالاش؟ Physique. الله يعاونك يا بنيتي. ياك بعدا فاهمه؟ اه فاهمه. مزيان. ايوا خليها تحفظ. ديها في PC ك. زين زين لحظة. شكون فيكم عارف اسباب الحرب العالمية الثانية؟ انسحاب ألمانيا وإيطاليا من عصبة الأمم، وتقارب اليابان وألمانيا وإيطاليا، وتكون المحور الثالث برلين روما وطوكيو. غزو بولونيا في 1 سبتمبر 1939 وفي 3 سبتمبر. كيف دايما ايمان هي اللي كاينه في القسم، ما تبقى غير الكسل. ايمان ايمان، كلشي بخير؟ المهم راه خديت نمرتك البارح من عند رباب، راه صيفط لك قبيلة message في واتساب، صافي؟ صافي، من بعد حتى الواتساب، دابا خويا غادي يخرج. بعقله ماشي شي واحد صغير ولا شي حاجه تولي عليك، فهمتي؟ راه مرة دونا فيسبوك واتساب تعرفي عليه بشكل. كتعرفوا؟ اه عشيري، تلاقيت معاه البارح العمارة. نتوما صحابات ولا انت؟ ما تخافيش بقى على الدراري، الله يعمرها دار، كلشي فهمتي، من الدار lycée بحال هكا مع الدراري حدا lycée guitare ولا فهمتي، ما تبقاش. مراحل الحرب العالمية الاولى. المرحلة الاولى، المرحلة الثانية. سكتينا لالا ايمان، كيفاش غادي تكون شي عملية متساهله؟ اش كيقول هذا؟ زيدي معايا في الهضرة، خرجي برا. خرجي برا وتختار المسألة. وبا باي اجي خير خير. سير باش يا اخي العائلة هذا، الحمد لله. اش كتبان يا اخي؟ الحمد لله. القرار. المهم خويا بدر، غنقول لك شي حاجة. قول اخويا. انت بحال خويا. خشيك خشيك. داكشي اللي كاين، ياك لاباس اودي؟ داكشي اللي كاين كاين. بطبيعة الحال. شفت مع واحد خونا في ال lycée وديما كنشوفو معاه، ديما ديما خويا، ما قدرش نسكت على هادشي. انا كنا كيقرا معاها صاحبي، انا اللي عارف الخوات. مريض، قرا معاه باللحيه ال lycée، غير قرا معاه في شو، حنا كنقراو في المعهد وما عندناش لحية، واش مريض؟ هذيك اختي ايمان صاحبي، وانا اللي عارف راه صاحبي. انا قلت لك اخويا دير لك شي فضيحة. كان بالغ في القراية ديالها، تحشم خيالها، راسها محني في الارض، تمشي نيشان الدار ملي الحصة تسالى. عقلها كان نقي، تفكر كيف تجي من الوالا، صحاباتها قلال وطبعا ماشي كسالى. الحلم ديالها تكون طبيبه ملي كتشوف البنات. ما عندكش حفاظه؟ لا، سالينا الامتحانات. كتعرفي شي دري سميتو ايمن؟ ايمن؟ لا، ما كنعرفوش. ما تمشيش باش ما تبكيش، ما بغيتش بالكذوب وخلي شرف يعيش. الحمد لله. جاي معطل، اش معك؟ اسمح لي عرفتي راه حيت يلاه جيت من ال lycée، داكشي علاش. احسن بزاف. لا لاش، ما خصناش نبقاو نطلعو. علاش؟ ما عرفتش، ولكن خويا عرف بلي كنت كنقرا. Oui، شكون قالها لك؟ ما عرفتش، شي دري من صحابي. ايوا صافي، ماشي مشكل، غادي نبقى هاد الساعة. الو، الحمد لله، الحمد لله. والو والو، راه امتحانات. وكيفاش زعما ما تلاقاوش؟ راك عارف بلي خويا عاق بهذيك القضيه. ايوا صافي، شوف مع خوك وعاق بيك كتمشي للجراد شوية خايبين، تجي عند الدار وما تراجعيش. ما كنمشيش للديور، لا. كتثقيش فيا؟ ماشي ما كنثقش فيك ولكن كيفاش ماشي كتثقيش فيا؟ صبر نكمل راسي، صافي، بسلامة، بسلامة. لا صافي، غادي نمشي. سلام. يلا. لاباس؟ السيمانة ما جيتيش بزاف. دخلت. Ça va؟ الحمد لله. السيمانة ما بنتي ما تاعنا. ماني جيت عندك. غيبتي؟ صافي، ماشي مشكل. جبدي جبدي، هذا هو الذاكرة عليك شوية. اش ما عنديش معايا جلسة ديال البيرو. ريح انا وياك ما كبيرة ميتو خايفة جبتيها، جبتي العلوم؟ Physique. Physique، هاني بحال العلوم بحال ال physique. انا فين وصلنا؟ فين؟ ماشي. البنات كيبينوا في الدراس ومباشين من الصرف. لا قريت كتب الدنيا غتبقى قاري غير حرف، عمرك ما غتصغار، راك غادي وكتشرف. لو كنت باغي الحديد ولا قاش معنا الصف. ضحك على البنات، على الكتب كتحلف، حيت مع ال chômage كابر في الصيكان كتخطف. حيت الوقت كيدوز والكرش خاصها تشباه، غير فرح بحياتك، العمر كيزيد بلا ما يرجاه. بكيت على المغرب وبكيت على المغاربة، حكومة ما عرفتش علاش. اش كديري هنايا؟ اش كديري هنا؟ ها؟ هادي هي الثقة اللي دايرين فيك وهذا. شوفي فيا، زي راسك المدرسة، شنو كديري؟ كيفاش ما عمري ما نعاود؟ بغيتش غنعاود. ها؟ تحركي تحركي الدار، تحركي تحركي دار، صافي دابا. حرام في الارض، جهنم راه خاويه. عييت ما نشوف، ما بالي والو. عياو يضربوا فيا ما حسيت بوالو. واليوم غنشوف واش بحالي بحالو، واش بحالي بحالك، حلامنا مشات رماه. كان بالغ في القراية ديالها، تحشم خيالها، راسها محني في الارض، تمشي نيشان الدار ملي الحصة تسالى. عقلها كان نقي تفكر كيف تجي من الوالا، صحابها قلال وطبعا ماشي كسالى. الحلم ديالها تكون طبيبه، ملي كتشوف البنات سقطو كتجيها غريبة، حيت هي كتبكي واذا جات من الاولى قريبه، اما اذا جابت غير المعدل مصيبة. والديها في الدار كيعيطوا لها غير المرضية، عملوا كثر من جهدهم وربوا احسن تربيه، واخا اللي مربي في هذا الوقت كيقولوا له نية، حيت في المجتمع الفاسد كيكون غير ضحية. كبرت نقية ذكية وربي عطاها زين، قلبها الحنين عمره في الدنيا كان حزين، حتى عرفت باللي كاين في الدنيا شياطين ودياب وكلاب عاملين عليها العين. ما تمشيش باش ما تبكيش، ما تثقش بالكذوب وخلي شرف يعيش، ما تخلي حتى ذيب من قلبك قريب، يفلس اغلى ما عندك وفي الصباح يغيب. اختي ما تمشيش باش ما تبكيش، ما تثقش بالكذوب وخلي شرف يعيش، ما تخلي.